شهداء في درب حسين نهوى الموت ونعلي الصوت. يا مهدينا من سنراه بأم العين، نصر الأمة حتف طغاة، عدل علينا ولنا رشد جلال الدين. من لقتال الشر دعانا، من بالنصر أعاد يقيني، ولدرب الأحرار هدانا. قوموا يا عشاق حسين، جندا للمهدي كونوا، هذا القائم يشهر سيفا نهج علي حيدر رسول. أنصار عقيدتنا هلموا، خلف رجال الدين اهتموا. داعش قد طرقت أبوابا، قد رفعت بالحقد حرابا. لن نحيا إلا أحرارا، لسنا للدنيا طلابا. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا سيد حسين هو أخونا أصغر واحد، وإحنا أخوته 5. ولما سمع نداء المرجعية رأسا من الصبح راح قال له التحق وطبق نداء المرجعية الرشيدة، وهو يملك سيارة وماكينة وحلال وفلوس وقاع. وقال ما طول المرجعية الرشيدة حطت بيان جهاد هاي لازم أنا أروح والتحق بالجيش، وهذا هو مكيف بالشهادة طلب. الرحمن الرحيم. تشرفنا هذا اليوم بزيارة عائلة الشهيد سيد حسين، وكان لنا الشرف أن نصل بخدمتهم. سيد حسين قبل كم يوم التقيت بالساتر على تلال حمرين هو ومجموعته الطيبين، وكان من ضمن الأشخاص أو من ضمن مجموعة ما شاء الله ثابتين، والحمد لله رب العالمين نزداد احنا قوة وعزيمة من هاي العائلة. ورأينا عائلته في قمة الروعة وفي قمة التضحية والولاء، وحتى عشيرته وابنه كانوا يعني مقاومين وفرحانين بهذه الشهادة، وهذا هو وسام شرف. وهنيئا لهم وهنيئا لنا بمثل هذا الأشخاص. رزقنا الله وإياكم إن شاء الله حسن العاقبة. الرحمن الرحيم. ليس غريب على السيد حسين الموسوي الشهادة، ذلك السيد البطل الذي لبى نداء المرجعية. وليس غريب على السرية المباركة أن سرية الشيخ الشهيد شيخ سالم وكافة الأبطال والشهداء من هذه المنطقة الكريمة التي استشهد فيها الموالين لأهل البيت والموالين لخط المرجعية، وهي منطقة الدبلة. ولا سيما يعني يعجز اللسان عن الحديث عن الشهداء. الشهداء هم أحياء، الشهداء هم بيننا، الشهداء هم دماءهم هي استمادة لهذا الطريق وامتداد للجهاد. وإن شاء الله بتوفيقه بأن احنا ساعين على طريقهم، وإن شاء الله نلتحق بهذا الركب، ركب الشهداء. وإن شاء الله الله يجعلنا من أن نسير على خط الشهداء. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. قال تعالى في محكم كتابه المجيد: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. مدينة الدبلة الواقعة في محافظة بابل في تزف سادس شهيد من شهداء سرايا أنصار العقيدة في هذه المنطقة الريفية الصغيرة. كان يحتويهم الشيخ الشهيد سالم رضوان الله تعالى عليه، وقد استشهد السيد حسين رضوان الله تعالى عليه في قاطع تلال حمرين، وجرح ليومين طبعا. بعدها نقل إلى المستشفى واستشهد هناك. وهذا الشهيد كان من الأوائل الذين لبوا نداء المرجعية الدينية، ولعله في رمضان
الذي جاءت به الفتوى المباركة التحق مع إخوته إلى قاطع اللطيفية، وكونوا سرية متميزة في ذلك الفوج الذي كان ماسكا لمنطقة القامشلي في منطقة اللطيفية، وبقي متواصلا ضمن قوات سرايا أنصار العقيدة إلى أن استشهد، فرضوان الله تعالى عليه أسكنه الله فسيح جناته ورحمه برحمته إنه أرحم الراحمين. الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد. ها هي سرايا أنصار العقيدة لواء 66 يقدمون القربان تلو القربان، الشهيد تلو الشهيد، من أجل الوطن، من أجل الدين، من أجل المذهب. وهو الشهيد السيد الذي استشهد في تلال حمرين، قربان للأرض وقربان للدين. وفي هذه الأيام ونحن نعيش فرحة تحرير مدينة الأنبار. فرحة مدينة الأنبار هي فرحة العراقيين بل فرحة العالم، وهو الحشد الشعبي والجيش العراقي. أبناء الجنوب وأبناء الوسط هم الذين يقاتلون بالنيابة عن جميع العالم. الإرهابيين وما يسمون بداعش والدولة الإسلامية حارت بهم حلف الناتو والبيت الأبيض والاجتماعاتهم قياداتهم، وعندما ينفتح الطريق أمام أبناء الجنوب وأبناء الوسط والجيش والحشد يصبحون جرذان أمام هذه القوة، والحمد لله والشكر على كل حال.